السيد رئيس الحكومة، ونحن نسجل إيجابا التدابير المتخذة لتدبير الأزمة وتداعياتها بتقوية المنظومة الصحية واستدامة الخدمة التعليمية عبر التعلم عن بعد وتوفير الحاجيات الضرورية لاستمرار الحياة ودعم المقاولات المتضررة والتعويض عن فقدان الشغل. هو قالوا لي 35 في الحرارة فاش دخلت السيد الرئيس. شوية عائشة كنتسنى شوية بالماء. شربي الماء مزيان. خصني الماء. ما كاينش الماء. انا اللي قلت لهم ما تجيبوا لا كاس لا ماء احتياط. سي عبد الله وانت طبيب، الكاس جيب الماء صافي. طيب اذن بلا ماء بالماء. طيب وصلي السيدة الرئيسة.